to lillahi al-kareem al-barri which here that hayu in lil-barri ashkuruhu wa kana li fi al-bahri wa artajil awbata misla bahri mustaghniyan bihi ma'al mabarri sayyidina muhammadin dil-birri musalliyan alayhi kulla dahri musalliman fi sirri summa al-jahri alhamdulillahi alladhi bis-shukri khajjada li bi fadlihi wa dhikri murtadiyan anhu ridaan yajri مغتربا عند عداي المجري هب لنبيك صلاة تستوى مع سلام دائم قد يستوى علمت أن الله لا شريك له في أي شيء قلت توحيدي له رحمن يا رحيم يا من رضي عني ومنك لي في غرضي جد لرسول الله في ما يسر ولا توجه للنبي ما عصر الله والرحمن والرحيم هب لي ما يدوم فرحة بلا رهب رب استجب رب استجب رب استجب رب استجب رب استجب لي استجب جميل كن لي بجمال وأمن ولي الطيب دون ضر الزمن بديع هب لي جمالا يبرع يا من لبابه شكورا اقرع محا عيوبي ومحا ادناسي معيسا مني ملا الخناس حمدت من عصمني من باسي وكان لي قطعا بلا التباس مد لخطي مخجل الخياس من بيباهي جمله الاكياس مد الي من له جناسي بشارة تبقى بلا أدناس ديني عبادة إله الناس بحب مختار من الأناس محمد الرئيس كل راسي عليه تسليم العلي نبراسي إلى الذي ما إن له من ثاني كليتي وجهت ذا أماني ملك كل الله تمليكا يدوم وعنده قد صرت عبده القديم شهد لي كرم رب الباقي بأنني عبد خديم باقي هدى العليم والخبير كلي ولي قصرا قد يجل قلي درجتي أعلى الخديم الباقي ذو الأردين السبع وابتباقي لغيري الأذى وكل مفسدا لي ليس ينحو مفسد أو مفسدا ينحوني الصلاح والفلاح بمن له الفلاح والصلاح كفاني المستهزئين الله طرا ولا إله إلا الله رضيت عن ربي وربي رضيا أني خديما باخيا مرتضيا مد بقدر ذاته الباخليا كرمه وكان لي في سؤليا هديتي من الإله للجنان لي فرحة لدى المطهر الجنان أجابني الملك وهو الواسع هبا له والدهر لا أنازع للقاد كل ذي امتناع رديا لي أبدا عن مالكي مرتديا لله ربي أبدا كليتي جعل مثل الأنبياء نيتي هو الذي وجه لي ما أشتهي من ملكه الذي إلي ينتهي يا جملة الخلق اشهدوا لي يوما فيه يحوز المجرمون اللوما بأني الدارين عبد الله خديم عبده ابن عبد الله محب كل مسلم ومسلما مبغض كل مجرم ومجرما كتبه أحمد ذا سلاتي على الذي محا أذى القلاتي على النبي المنتقى محمد وآله وصحبه والحمد خلت وخاطبت النصارى قبل وانفك بعد ذا الشكور الكبل خلت وقد أزال رب الضراء وبالنبي قد كفاهم طراء تيقنوا بأنني لله خل وحب لرسول الله وأنني ما زلت ذا تبرؤ من كل من بالكفر ذو تجرؤ ولا أكون من ذوي التنصر إن شاء من لي جاد بالتبصر سبحانه ربا إليه ألتجي ومنه كوني بالخيور أرتجي أكرم به ربا يقول ما يريد من المنى لمن من الخلق يريد شكرته ولا أزال أشكره وبلساني وفؤادي أذكر عبدته بدينه الإسلامي موحدا له مع استسلامي ولتشهدوا لي بقولي معا يوما جميع العالمين جمعا الله ربي ظاهرا وباطنا حيث أكون بمنايا قاطنا
والمصطفى وسيلتي إليه صلى بتسليم على عليه بآله وصحبه وجادلي بما يسرني وصولي قادلي مد يدي لغير رب الأكرم مع وسيلتي له المحترم أظنه في البحر وقت غربتي هم قنقذا في البر عند تربتي كافأت وهابا شكورا مغنيا وفيه قالبي وقلبي فنيا أشكره شكرا يكون منه إليه جل ورضيت عنه ناجيته بفيضه في البحر وأرتجي في البر مثل بحري أسأله بكونه الشكورا كوني عبدا مخلدا شكورا له خطابي وحوائجي قضى يوم الخميس ورضيت بالقضاء لك لساني وفؤادي يا كريم شكرا وجثتي فيصر ما أروم هب لي عند الله والرسول والصالحين ما يفوق صولي لك علي الشكر والذكر ما فليكن ولي أعداقهما يا ربي أوزعني أن أشكر ما قد سخت لي من نعم تكرما دللت لي الصعب الذي قد كان منازعا فهب لي الإسكان رطني الأعداء في البحور ففزت فيها بمحور الحور أجرتني من الأذى من بعد ما كان المكابد يزل القدم ملكك يا خالق لا شريك فيه فر لي من جلا تسريكا يا من له أمر الورى يا باري كن لي ور لي كل من يباري تبت إليك إنك المصور وعن ينتفى الأذى والخور وجهت لي مغفرة في ظني بكونك الغفار يا ذا المني هب لي يا قهار في ذا اليوم قهر العدا وبشرا بقومي وسخت بالوهاب والرزاق وجاد بالهبات والأرزاق هبوتني بالفتى يا فتاه يا من له الفتوه والمفتاه يقود للفيوض والعلوم كونك لي وكونك العليم يقبض عني كونك الخابض يا مولاي ما يسوءني زدني الضياء لك توجهت وأنت الرافع ولم تزل عن مؤمن تدافع أنت المعز والمذل والسميع أنت البصير الحكم الكافي الجموع يعزني المعز في الدارين وراض للمذل ذا العارين ملكني السميع والبصير ما قد رمته منه وما لم أرما وجه للحكم في الثلاثة بعد فراق العشر والثلاثة تفضل العدل اللطيف والقبير أسأله تبشيره لي في القبور بعت وتبت وذنوبي غفرا ومني اشترى وعني كفرا يسوق للحليم والعظيم خير من شيئا تعظيم دعوت ربي الغفور والشكور سبحانه نعم العلي والكبير هو العبيد والمقيت والحسيب نعم الجليل والكريم والرقيب أسأله وهو المجيب قائلا ولا يخيب الكريم سائلا لجدت يا واسع يا حكيم يا من له التأمين والتحكيم خير لي فيما جدت لي أنت الودود أنت المجيد باعثا أنت الشهيد يا حق يا وكيل يا خوي أنت المتين إنك الولي رم بحرمة الحميد كليا في السر والعلن ولتكن ليا وجئ إلي من أنا لا أحصي في عبد عددها يا موسي هب لي يا مبدئ مما عندك مواهبا بها أكون عبدك وقيتني العود لذاك يا معيد ولي جعلت اليوم مثل يوم عيد أنك رضيت إنك المهي المميت وإنك الحي الذي ليس يموت ليستجب يا حي يا قيوم يا خير من يممه مهيوم أوجد لي يوم المنى يا واجد وليهب مجادة يا ماجد كفيتني يا واحد المثلثين فليردهم واللئام الأخبثين لسخر الجميع يا خير الصمد يا رافع السماء من غير أمد لسخر البهور والأعداء يا خادرا نفيت عني الداء شكرتك اللهم يا مقتدر ولرضاك صرمدا أبتدر يشكرك الفؤاد ثم القدم وجملة الجسد يا مقدم آويتني بمنن أدخر وردت لي عداي يا مؤخر قل لي يا أول يا آخر يا من كونه المغني قد أندريا درجة الظاهر والباطن يا ظاهر يا باطن والترفعني يرود لي كونك لي يا والي كل السلاطين ومن يوالي رد للجميع ولتصلي بسلام على الذي به تقيني الظلام ربيتني يا خير من يربي وبعدها رقيتني يا ربي بك غنيت أنت ربي سرمدا فلتغنني بك وكل أحمدا بكونك الوهاب والأكرم كن لي بكن في كل ما لي لم يكن ناجيت مدة من السنين مغتربا عند العدا ظنينا العام رثهم لي يا قهار يا من له البهور والأنهار أنت الإله لا إله غيرك ومنك يا مغني أتاني خيرك لك البرية بلا شريك فليسخر كل ذي تشريك لك خير
الخطابية مصليا على وسيلة محمد باب العلا هب لحبيبك صلاة بسلام في الآل والصحب وكن لي يا سلام محوت يا ربي توجه الضرر لقبلي ولي تكون بالدرر حبوتني يا متعالي بمنن يا بر يا تواب أهيب السنن مد حياتي سالما من النقم بجاهه والتهدني خير اللقم مصليا مسلما عليه بآله ومن نمي إليه دعوتك اليوم ولست أنتقم للنصف أكفني الأذى يا منتقم رب بكونك العفو وجد لي بالعفو والخير الكثير قل لي سخلي يا رؤوف في الدارين مرحمة تنجي من النارين وجهت وجهي لك بالرسول يا مالك الملك فسخلي سولي لله ذي الجلال والإكرام كل ولي يجود بالمرام أصله صلاته على البشير وأن يسوق لي ما له أشير له توجهت بجاه المنتقى صلى عليه بالسلام ينتقى للمصطفى اكتب الصلاة بسلام في آله مع الصحاب يا سلام هب نبيك الصلاة تستوى مع سلام دائم قد يستوى صل على خير الورى محمدي مع سلام طيب يا سمدي له اكتب زد التنبي للمصطفى بالآل والصحب اكتبي عني سلامين والاقبل كتبي لك خطاب اليوم ذا توصلي بالمصطفى المختار عين الرسول هب يا إلهي له خير صلاة مع سلام والتوجه للصلاة تفضلا علي أنت المقسط برحمة قلبي بها ينبسط علي من بالذي المجامع تستاخ لي به رضا يا جامع أنت الغني وغنيت بك يا ربي وعن قلبي نفيت شكيا لك توجهت وأنت المغني فصرمدا جد لي بفضل يغني أنت الذي حميتني يا مانع وإنني بك إلهي قانع أني نفيت كل سوء وضرر يا من له اسم فاعل من الضرر لوجه النفف أنت النافع ومنك أرجو أفضل المنافع يا نور هب للنور ولتنر بيا خلوب قوم قد تعلقوا بيا هب لي هدايتك أنت الهادي والتهدي بي قومي ذا اتهادي وجه لي قلبي بدائع الحكم أنت البديع ولتكن لي يا حكم سخ لي يا ذا الأرض والطباق فوخ المنى وليكن يا باقي ليجد بأن يكون خير وارث وخير موروث فأنت الوارث ليجد برشد يا رشيد واكفني جملة ما يسوني ولتشفني مد حياتي يا صبور بصلاح وبسلامة وبسر وفلاح ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين ذكاء عقلي يتزايد اللدى أخي المباح وينير البلد أكرمني الكريم بالمباح ففي حلالي جاد بالرباح ليقود الله في مالي يبيح مزحزحا إلى سوى نحو القبيح كتابه كبتت المبارزة وفر غائبا ولن يبارزا أزب ربي كل متعب إلى سوى جنابي ورفرت بالإله لقد عداي كل شيء قصدوا وخاب كل ولغيري رصدوا كسبري خط يدي ما لم يرى لغير ذاتي ولغيري لن يرى توجهت مكاره الدارين لغير ذاتي مع العارين إلى سواي ولغيري ما اعتمى ربي لي ما صونه قد حتما بر عن القدوس من تهم من وجهل القلى وغره الزمن غيب فيك من الإله لي لدى تغربي منذ أطاب الخلدى أكرمني بأهل بذر الفئام وزحزحوا إلى سوى نحو اللئام رمت لهم نملة ما يليق قيم من الله وذا الخليق يا الله قد لأهل بذر الكرام جملة ما اخترت لهم بلا انصرام بان لكل من له معقول مجيئهم لي وذا منقول فزت بكوني معي في الاغتراب عند العداء عباد كوني في التراب يشن دوري معا عن الحسود عباد من فاق الكمات والأسود هرب كل من نحى بالسوء نحويك الواشين والمشيء والمسيء لذا أهل بذل الأعداء لغير نحوي أوقيت الداء
إلى سؤالات ينتحي سقم وتنتحي لغينا زونقا لم ينحني شيء يودي للفساد وليس ينحو لمبيعات كساد تنحني الوشاة والحساد بها البذين الذين السادون مد لي الله بالانتهاء ما سرني والكد ذو انتهاء ترسي عن الأكدار والآفات كوني باقيا بلا التفات تفضى الباقي علي بارتقاء وقادني إلى الجنان بالتقى قلت له كليتي ما احتساب وقاد لي حلاله بلا حساب يقودني إلى الجنان بالصور وإنه لي قاد أحسن الصور نفعني وأعطاب الخلدا وارتفعي ليصان البلدا إلهي قد وجهت توحده وذكره نوهت مذل العليم والخبير كنت العدا ما دونه التدبير نفعني الواسع عند الواسعات بلا أن وجاد لي بالصاتعان عند كتابتي لدى اللئام مخجية الأمواج والفئام كتابتي قبل غداء أهل الكتاب لي حجة مانعة من العتاب ربت كتابتي بالطرد الواحد كلا سوى ذاتي كل جاحد إلى سوى نحيتها ما لا يليق منه من هو بالشكر يا خليق إلا يا ربي أبدا كليتي عقدي وقولي عملي والنيتي كفاني المستهزئين قبل أن نحو جنابي وقلبي طمأن قادري السر المصون الشاكرا كليتي من قاد للمشاكرا الله خير رازق ونافع وخير باسط وخير رافع لا خطابي وكفاني كل ما رضه لي وقلبي علما أتمنح جنابي في الأزل بغير رد لي وذا منك نزل بينت لي تبين من تعالى أنشنة وقتل فعالا بينت لي تبين من لا يخفى علي شيء قدتني بالأخفى كونت لي كرامة لم تكن قط لغي يا بديع الممكن مرت اليوم جزاء أوفى كما يسوق لسواي الخوفى تناجيتني تناجي القريب ويطيب الأمن والتقريب أنالتني ما لم ينله ما لم تنله غيري من المناجاة يوم يسبا للضير أنالتني ما لم ينله غيري أنالتني ما لم تنله غيري من المنى يا مجزبا للضير لم حديم ولا ينحو غدا ذاتي إلا ما يزيد الرغدا لك إلى الجنان ربي كلي ولم أكن قط بعبد كلي أريت بالقلب وبالجسمان خيال حيم ذي بقى الرحمن هديتي فلك الشكري بالحروف هديتني فلك الشكري بالحروف أبقي أبقيت لامتلى الظروف ربنا تقبل منا ربي أحمد مصليا على أتيت إليه قطب الفضلان بي توسلت إليه الدهر مستفيا به العنا والضران بالمصطفى باستواه أقتدي وخدمتي له لوجه الصمد نجي إلهي بجاه العظيم اسمي وقلبي المكائد الرجيم نجي إلهي بجاه العظيم جسمي وقلبي المكائد الرجيم أجبي قصائدي وعملي ولي به جميع أملي أطيل قيمة مما قد مضى من كل سوء مني جرى به القضاء قلب جاه المصطفى إليك قد وصيرني غدا لديك بجاه وجل جميع عمري في العلم والأدب واقبل شكري لين فادي أرتحطني ما حيد عن العداوة تكفيهم يا مميت نكر المصدر عيبي بستور وحيني في طاعة وفي سرور نعت بابك وأبتغي القبول من رضاف ليهب جملة سول نعت بابك وأنت الأكرم كن كل من ينمى إليه الكرم من عيوبي كلها وصلي
مسلما على أجل رسلي. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. وتقبل هذا الكتاب من مؤلفه بقدر عظمة ذاتك، بلا شيء من الآفات والأكدار، وبلا شيء يسوء أو يضر في هذه الدار وتلك الدار. آمين. ربنا تقبل منا، إنك أنت السميع العليم. رباني الحي الذي ليس يموت، وعن سلاح قد غنيت بالمميت، بلا زمن بارزني وباءك عليه بالذي له اتباعك. لغزوات المصطفى غنيت عن غزيه، من قصد الضريق لم يعن، لقيت من جل عن المثال وساق لي ما لا يرى أمثالي. الحمد لله الكريم الباقي ذو الأرضين السبع والتباق، سيما ليس له كفءا أحد، علي جاهد كل من جحد، قلبي العيان في تغربي، أن يعود مشرق كمغربي. لوضعي سيرني خديما، تميه لي حوى التقديما، لفضله سيرني خديما، نبيه الذي حوى التقديما، لكونه لي سير الأعداء مسالمين وكفى نداء. لو شكوري بنعم الباقي ذو الأرضين السبع والطباق، مصليا على النبي الكريم، من العلاء ومزايا لا ترين، نبينا المختار لا يجارى، صلى عليه من كفى الفجارى، النبي أحمد لا يبارى، من رمى حربه حوى تبارى، أحمد جملة البرايا أحمد، مدح بذا الخديم أحمد، إني على أحمد ربي أحمد، فذنب غير وخير القول إني أحمد، نفع رسول الله عام أكسس، ما ربط الشيطان عام جيسس، نفع رسول الله عني القدر، صلى عليه بسلام ذو القدر. خيرت البحور في البحر كتابا يغنين، عن غزوات من كريم مغنين، كتبت في البحر كتابا يغنين، عن غزوات من كريم مغنين، أنه أحمد رسول الله عليه خير الصلوات الله، نفع جميع ما نحاني من ضر، صلى عليه من يجود بالضر، نسير من جل عن التعدد، على الذي قد جاد لي بالمدد، إلى الذي وجهت عند من كفر، أبكار فيد قد يجود بالظفر، للمصطفى وجهت مدحا يغني، عن المدافع لفضل المغني، ثقلي الله بالمختار، صلى عليه مصدر مختاري، محمد صلى عليه الله في الآل والصحب ومن والاه، محمد صلى عليه الله في الآل والصحب ومن والاهم، يقود لي من الكريم الأكرمين، فهمت منه وما لم أرمين، عليك سما كريم صبا، فيك الكريم فيضا وصرت حبا، أزكى صلاة الله بالتسليم، عليم بالتعليم، ليبانا إن المصطفى أفضل من مضى ومن حان ومن يبدي الزمن، عليك سما غني عن شريك، بي غنيت عن دخول وبروك، عليك سما غني عن شريك، بي غنيت عن دخال وبروك، لست أجو لالتماس معرفة، فكيتا كنت وصرت معرفة، يا مصطفى يا مصطفى صلى عليك بالسلام، من جادري بك وفيك لن ألام، خلود كن لي أبدا بالود، قد أحمني عن ضرر وكد،
ما تعني الأذى والضرران، كي يتقبض الحسان الدرران، إلى يقبل جزاء الباقين مع جزاء فرحة السباقين. كسرية توحيد ومدح للنبي على سماع غفور المذنبين. أخذ بالجاه المصطفى لكل من أحبني لوجه مالك الزمن. نافع بنفع كل من تعلق يا من هداني بالنبي وأطلق. أسألك الجنة بالمختار يا من يلوي بذا استتار. فمجد الكريم هب لي كل ما أعطوه منك وكل علما. لقى خطابي موقنا بأني خل وحب فائز بالمن. هديتني هداية الهداة وليقت منية السادات. لينت لي بالمصطفى القلوب ولي بكم توصل المطلوبان. أجود لي كن فيكون منك لما يصدر قد رضيت عنك. يصل الكريم وقرايا الطيب بجاه من سواته المطيب. يقوده المختار والآل ما سحابي قرا يقيني طمعا. على لي رافقني في سيري صلاة باق ليقود ميري. اكتب لمن أخذ وردي يا كريم مستعملا به ثوابا لا يريم. يا رب يجعل المريدين معا في حزنك الحصين والشمل اجمعا. ملك جميعهم نفوسهم بلا في أن يضر ومساعي يقبلان. اغفر لكل من إلي مالا وعن يديه لا تزحزح مالا. اغفر لكل من إلي مالا وعن يديه لا تزحزح مالا. نفعتني أنفع بي العيال يا من حوى الأمير والأقيال. كل ما يفوق كل الظن يا خير مغن متحف بالمن. مد سلاميك بخير ودي يلمح عن الأذى كالكدي.